اقعد اقعد بلال، اقعد اقعد نصور، اقعد صد هون، صد دير bye bye. احملنا صارك بلال، زيد منه. ايه بلال صد لها نونو، ديرها ديروها نور راحي من ناحية. اهلا وسهلا بكم حبيباتي الغاليات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. قبل ما نبداو هذا الفيديو ان شاء الله نصلوا كامل على حبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم جيتكم في قناتي اول مرة روتين، ان شاء الله يعجبكم. اليوم راني في الريف، ايوه راني في الريف. اليوم راح ندير معاكم دواره في الجمر، الدواره راح نديروها نطيبوها على الجمر. كما تشوفوا رانا شعلنا هذاك الحطب حتى يتحول الى الجمر باش نديرو فيه هذه الدواره. وكانت واحدة الدواره الله يبارك تهبل تهبل يا البنات. هي اني ضيفه هنايا وهما مالفين يديروها هذه في الجمر، قالوا لي اليوم لازم نديروها لك يا نورا. المهم جيت هنا راني كما كنتم تشوفوا راني نقطع فيها باش نقيها. هنايا كانت بنت اختي صغيرة هي لا تبكي، لازم انا نشد لك، انا نشد لك وتقطع. المهم شدت لي ومن بعد كملت قطعتها مع سندس. كما راكم تشوفوا هنايا قطعتها كامل وغسلتها. هنايا غسلتها 3 مرات وانا نعاود نغسل فيها مليح. كما راكم تشوفوا هنايا غسلتها المرة الاولى ونعاود نصفيها ونعاود نغسلها باش نقيها مليح. المهم هنايا اجواء كانت رائعة رائعة البنات. هنايا كنا وحدنا انايا واختي فقط، ومن بعد جونا ضياف كملنا معاهم الرحلة. ورانا كنا هنايا في الريف، كما كاين اللي يعرفوه كما نقولوا حنايا العرب، اكيد كاين اللي يعرفوا العرب او الريف. المهم كانت اجواء رائعة رائعة. انا قلت لهم هنايا خير من البحر، اختي هنايا خير. التمرميده تاع البحر وزاد كما كنتم تعرفوا وقت هذايا من قداش شفنا الوفيات اللي ماتوا في البحر ربي يرحمهم. اختي انا ما نفحتليش فيه، وهكذا كينا رحت تاع نهار وجيت. ان شاء الله نشارك معكم بعض مقتطفات من اللي رحت. مهم ان شاء الله يعجبكم روتين لليوم. كما كنتم تشوفوا روتين طبيعي بدون زواق كما يقولوا، بدون كما كنتم تشوفوا. انا كما كنتم تشوفوا راني غسلتها، نغسلها مليح مليح وخليها تقطر هنا في الكسكاس. ان شاء الله رحب بالبنات اللي دخلوا عندي جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا القناة، الدار داركم. نقول لكم اللي مش مشتركة نقول لها حبيبتي ديري اشتراك وديري j'aime للفيديو ان شاء الله. كما تشوفوا هنايا راه هنا درناه هنايا في الالمنيوم. انايا هو راجل اختي هو اللي قالنا نخدمها لكم، مولف يخدمها، ومن بعد انايا عاونته شوية كما عارفين، قال لي هما يديروها كيما هاك ومن بعد يخلطوها كامل. قطعنا لها شوية بصله، شوية طماطيش، شوية فلفل حار، فلفل بارد. نديرو شوية هذاك حشاوش او كزبر، ونديرو ثوم، نديرو هنا les épices، درنا شوية كزبر مرحي وشوية كمون وفلفل، ودرنا فلفل اكحل. ان شاء الله البنات جربوها بهذه الطريقة، جات روعه روعه. صح ما ننصحكمش في هذا الصيف مع هذا السخانه وشعلنا هذيك النار ما نحكي لكمش. السخانة بصح مع الخريف ولا الشتاء تجي روعة البنات، روعة هكذاك ومشبعناش منها، جات روعة وجات تذوب في الفم. كما راكم تشوفوا راني ندير في les épices هنايا، كما قلت لكم كزبر، فلفل اكحل، درنا شوية كمون، ودرنا هنايا شوية شاوش وثوم، كامل خلطتهم انا هنايا. تقدروا تخلطوهم في صحن وديروهم هنايا في الالمنيوم. وهنايا شوية طماطيش، شوية هريسه، شوية زيت، درناهم هنايا في هذا ال bol، ونديرهم بعد رانا نخلطوهم كامل هما في الالمنيوم، خلطوهم بعد نغلقوا عليهم الالمنيوم. شوفوا هنايا ماهيش طايبه وتشهي. هنا بعد ما خلطتها راح لي المقطع، خلطتها كامل هذوك باش يدخلوا كامل les épices كامل مع بعضهم، ومن بعد غلفناها كيما هاك بالالمنيوم. لازم تغلقوا عليها مليح. شوفوا هنايا بعد ما وين الجمرة هنا رانا درناها وقطينا عليها من الفوق بالجمر هاك ونخلوها طيب. هنا ما تطولش، هنا ما طولتلناش. شوفوا هنايا بعد ما خرجت هنا شوفوا جات روعه روعه، فيها واحد البنه تهبل البنات. هنا تجي خير من تقليها وطايبه تذوب في الفم. ان شاء الله البنات جربوها، شهيتكم في الجنة. يعني هنا نشوف فيها وراني تشهيتها تفكرتها. ومن بعد هنايا ما تقدينا وكملنا كامل، نقينا المعين، وهنا رانا خرجنا، راني خارجين هنا طالعين. انا شوفوا هنا نوريكم في الجهة اللي راني فيها، اللي راهم ساكنين فيها. هنايا كانت هذايا البقرة هنايا، راني صورتها لكم البعيد. وهنا رانا طالعين، هنا تحزمنا كالقبايل ورانا طالعين في الجبل. اختي تحياتي للقبايل، صح حاذقين، يقدروا يعيشوا في ذي المناطق ومتأقلمين وحاذقين، موالفين بهذه الخدمة بهذه المعيشة اللي هنايا. المهم انايا رحت نحوس بصح عجبني الحال. هنايا بصح روعه، الهواء نقي. انا في الصيف هنايا ونمشي مانيش حاسه روحي في الصيف، حاسه روحي راني في الربيع نمشي. شوفوا هنايا كان نوريكم في الصور، شوفوا الخضور هنا، راه هاد الكاميرا والله ما مدات حقها. هنا راه كلش اخضر تخزروا، كلش معناتها راه ماهوش باين مليح. المهم هنايا رانا رايحين، انا رايحين بعد ما تقدينا رانا رايحين نعومو. وين نعومو؟ نعومو في هذا la piscine او ال bassin. المهم عمنا فيه روعه روعه البنات، انا صورت لكم منه. هنا كانوا قارصين هذو شجرات، المهم روعه، واحد الهواء وكذا، خير من البحر، خير من البحر، انا عندي خير من البحر. المهم هنا رانا دخلنا كامل نعومو، راهم يعومو هنايا الاطفال، ما شاء الله ربي يخليهم ان شاء الله. وها هنايا راهو نونو. نونو يشوف من البعيد خاف، قالنا ما ندخلش، صح هو ما قارق، كنت تخزروا فيه الحجم تاعو كبير. شوفوا هنا كامل، المهم دخلنا عمنا، الماء بارد كما كنتو تخزروا فيه صافي، الجو روعة روعة. شوفوا هنايا كما كنتو تشوفوا هاهي المساحة كما راني صورت لكم من الفوق، راني طالعين هنا، رانا كملنا وخارجين رايحين راجعين هنايا للدار بعد ما عاموا لعبناها مليح، لعبوا عاموا شفتوه من البعيد اني صورته لكم. وهنايا جيت لهذه الساحة، لهذا كما نقولوا الحوش او الساحة، المهم جاية في الدخلة تاع الدار، قلت نقيها شوية نخملها باش نقعدوا فيها في الليل، نقعدوا فيها مهم مع العشية هاك البرود الحال، قلت نقي عليا شوية هذا الحالة. المهم كما راكم تشوفوا راني هنايا نقي فيها، نخليكم هنايا مع هذا الصور او هذا المقاطع وراكم تشوفوا. المهم اللي ما دارتش j'aime نقول لها حبيبتي ديري j'aime. شوفوا هنا حبيت نقي شوية من نقي هذاك الحشيش، نقيها شوية زين هاك، ونخافوا كعافين حتى رانا في الريف الحشرات كاش من حاجة، مهم باش تولي الحالة نقية ونقعدوا فيها كما قلت لكم. وهنا نونو راه هبلني، راهو ايدور راهو يمشي، راهو ما خلانيش كامل. وزيد لالا مولاتي اول مرة راني نصور وندير روتين. شوفوا هنا راني نقي بسامي ذاك الكلب، وراه الخلعة قالت اسمها سيزار، راني هزيته كامل زعما هذيك الشطارة. كوني يجري عقابي الهربه تسلك. المهم راني ديتو درتو من الجهة اللي من هي باش يخليني نقي ديك الجهة. والله هنا والفنا هنا القعدة، والفنا حتى هذاك الكلب والفنا سيزار، والفه ولاتي. كما كنتم تشوفوا هنا صح الاجواء تاع الريف تجي روعه. كما قلت لكم هاي في الصيف وروعه البنات، كون جات في الربيع في الخريف ولا في الربيع، واش نحكي لكم. المهم حنايا اجواء الصيف رجعناها اجواء ربيعيه. وهنا بعد ما نقيتها كامل وكما كنتم تشوفوا حبيت هنا نرشها كما تشوفوا، نرشها بشوية الماء على ذيك القبره وهذاك التراب وهذيك. المهم رشيتها، نبردو ثاني الحالة هنايا. عندنا مدة على هذه اللقطة. هذه اللقطة تاع الرش أيام زمان. المهم كما كتشوفوا راني نصور لكم هنايا في هذه الجهة. حنا مسمينا هذو الشجر تاع الزيتون كما راكم تشوفوا. صورت لكم هنا مقاطع من الدار اللي رانا فيها، شغل الدار اللي راها ساكنة فيها. خليتها شوية هنا، نخليها شوية تنشف ومن بعد فرشناها. هاي هنا يتفرش فيها سندوسة باش هنايا نشربوا قهيوه نتعشاو. وهنايا قلنا نروحو نمشو نحوسو. انا سندس قالت لي خليني نشد سيزار صوريني، هو تلفت وهي هربت يا خالعه. وهنا دخلنا لهذا الجهة اللي فيها البقر، ما شاء الله الله يبارك. دخلنا هنايا نشوفو ونصورو معاهم. هنا رانا نخسرو من بعيد، رانا كامل مخلوعين حتى راه مسكرين عليهم الصحة كما عارفين. هنا هذه اللي يحلبوا منها الحلاب، مش عارف اسمها، المهم اللي تحلب البقر اللي يحلبوا فيها. وبعد هنايا جينا درنا عشانا هنا في الليل، تعشينا ورانا قاعدين هنايا في ذاك الحوش اللي نقيته وفرشته في البرود الحال، كان جو روعة. درنا هنايا مرق دجاج وماشطو وبطاطا. وهنايا كان الأجواء في الليل، شوف هنايا في الليل روعة روعة البنات. ومن بعد هنايا هنا رانا في الصباح، قدوة من ذاك قلت لهم انايا هنايا نطيب قهوة مخلطة في هذا العرقوب في ذي الجهة أنا طيب قهوة مخلطة. المهم جيت هنايا شوفوا راني في بين هذو الشجر. هنايا شعل لي راجل اختي، شعلنا هنايا النار وجيت هنا نطيب في قهوة مخلطة معروف. ان شاء الله ان شاء الله اللي في باله حاجة ان شاء الله تتحقق، اللي متمني اي حاجة ان شاء الله تتحقق. درناها معروف هذه القهوة المخلطة في هذه البلاد وصلاحة. هي مش نعجة بقرة. هي بقرة. هي مش نعجة. شوفوا هنا راني نطيب فيها انا قهوة. وهنا راني مش دايرت لكم الصوت، هنا راه اجواء رائعة دايرين القناة النايلي. المهم روعه روعه، حتى وكنت انا يا عائلتي مع اختي فقط. ومن بعد هيك راهم جاونا ضياف، بعد هاد مع العشية جاونا ضياف، وزادت اللمة وزادت الاجواء، زادت واش نحكي لكم، ولات روعه روعه. هنايا اختي راه جابت لي صفايه، قلت لها علاش جبتي صفايه؟ هنا راني طايف فيها مخلطه ما نصفيهاش. هنا كانت مع الصباح، هنايا كانت مع 10، هنايا راني نطيب القهوة. كاين اللي يعرف عادي طيبوها مخلطه، نديروا الماء ونديروا بودرة القهوة، هذيك قهوة الحب اخضر، ونقلوه ونرحوه. ومن بعد راني هذه نديرو منها كي يبدا يغلي الماء نديرو مغارفه هذوك تاع القهوة، نديرو شوية سكر وخلوها شوية تطبخ حتى شوية هاك، ومن بعد نحلوها نديرو لها السكر ونصفوها. وهذه هي بالصحة والهنا. وجات قهوة روعه روعه، واحد البنه جات تهبل، surtout طيبناها على الحطب. خليتكم الصوت الاجواء. ما شاء الله. وهنايا كانت الصباح، هنا بعد ما ضيفنا جاو العشية وتعشاو بايتين، انا نوضت الصباح قلت ندير لهم شوية تاع فطور، نفطروا بالرفيس. وهنايا كما راكم تشوفوا كرا العجينة راه كاني دايرتها، تقولوا لي شاكي دايرة وديك عادي سميد وماء، راني هنا وملح، راني دايرتها في القناة هنا بالتفصيل اللي تحوس تشوف. هنا بعد ما شربنا قهوتنا الصباح، هنا مع الصباح هاي قلت لهم نديروا الرفيس هكذاك هنا باش ثاني نتقداو ومن بعد نخرجوا نحوسوا. هنايا راهي هنايا الضياف تاعنا، كانت سلفتي وزوج سلافاتي وخت سلفتي، كنا كامل هنا مجمولين. كنا هنايا، هنا راهي سلفتي تحت راهي تنقي لي في التمر، ودرتها هنايا راهي طيب. المهم كان ما احلى اللمة، حتى وراهي اللمة وقت الاونة الاخيرة راهي ولات الناس ما تجملش، ولات الناس صله الرحم شوية راهي بدات تتبدل، مش كيما بكري. ان شاء الله نرجعوا ايام زمان ونجملو. والله الاجواء تاع الملمه روعه البنات. هنا شوفوا، هنا راهي سلفتي هنا اللي راهي تعجن فيه، وجا واحد الرفيس روعه روعه، عارفين كيعود في بلادو في الريف. وهنايا من بعد سلفتي هنا دارت معروف مردود، يجعلو معروف مقبول ان شاء الله، بالدجاج درنا هنايا، هنا تقدينا به. ومن بعد خرجنا هنايا، خرجنا نتمشى، وهذه الطريق كما كتشوفوا. هذه اللي راهم يسقسوني وين الجهة وين الجهة، هذه راها الجهة يقول لها الزينة اسمها الزينة، وهي زينة قريبه للجلفه. هنايا هنا شوفوا كانوا شجار هنايا، كانت تاع مشماش تفاح بعويده، هنا كانوا كاع نايضين. ملي جا ذاك الحجر راحوا كاع، راحت هذاك الثمار تاع البعويده ذوك طاحت كامل. كانت هنايا راها مثمرة، هنايا شجر زيتون، هنا تاع كرمه، هنا راه مش باينة مليح. وهنايا كانت بعض الصور اللي صورهم الاطفال مع سيزار، قلت لكم يموتوا عليه. المهم ان شاء الله يكون عجبكم روتين. المهم ما تنساوش ديروا لنا j'aime والتحفيز، ونقول لكم حبيباتي ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. المهم جيتكم بهذا الفيديو، طليت عليكم، ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. نقول لكم سلام.